Ouais, je sais. T'as vu? Man! Oh my god! Wesh, ça va? Wesh, Ray, ça va? Ok. Wesh, Ray. Wesh, frère, ça va? My cousin, اللي حكيتنا ساعة تعملنا انت وانيس اخدين ضجة هي هيك ستيل فرنسي مثلك. قعدت تحكي يور فؤاد انا بكون هيك. Oh my god. ليه انا هون؟ شو عم بعمل؟ ناوي تعبي؟ Éducation française, ça? Oui. De Dakhni Chantal m'a dit Habib, je suis en France, c'est éducation française. Ah, mais l'éducation française! Française! Please, on est française! Je suis français! Mais tu sais, c'est à savoir le Mais maintenant, je suis en Jamaïque, au Jazair. Technologie, ou. Jamaïque, technologie, ou. Voilà, ou. كل شيء بالفرنش فرنش كل شيء ان شاء الله مثلا تدرس تقول لك 16 سنه تكون مثلا بمدرسه فرنش تقول لك بالنهايه الواحد اللغه اللي بحبها انه بيتميز فيها بس انا قد ايه صار لي يعني بدرس مثلا فرنش مدرسه بفهم كل شيء كل شيء فرنش انه سمع كثير قويه فرنش بس تاجي هيك احكي نوت بس مثلا انجلش انجلش من ورا شو تعلمته من ورا ديزني من ورا تي في من ورا انجلش هيك تعلمته حتى بلشنا بالمدرسه بس بلشنا قصص انا اوريدي بعرفها لا هذا الشيء اللي كان صار معنا بالفرنش انه كنت مرات هيك كنت مرات انا بشرح بحاول اشرح هيك لصديقي شو عم بتقول البروف ومرات البروف هيك بتصير الواحد اللغه اللي بحبه بيتميز فيها لانه انا هي بحكي لك وقت كنت انا بالابتدائي يعني كنت سنه ثانيه سنه ثالثه عشان عرفت لما بلشنا نتعلم فرنسي كل تفاجئ انه كل تفاجئ انه كيف بحكي فرنسي هلا الصبي